السلام عليكم خاوتي، واش راح نقول لكم؟ كاين خبر الفئة مفرح والفئة محزن. المهم من اليوم فصاعدا حنا خاوتنا الاسعار تاعنا احسن اسعار في العالم، احسن اسعار في الجزائر. من اليوم فصاعدا خاوتي العمل بالتيك توك والفيسبوك حنا اعتزلناه، اعتزلنا العمل بالتيك توك وبالفيسبوك لظروف عدة، منها خاوتي الطريق ولا تغلق الله غالب، منها ولينا قد ما نجيبوا المنتوج خاوتي ما نكفيوش الناس، قد ما نجيبوا سلعة ما نكفيوش الناس. نديروا live دوكا مورا بساعتين خلاص السلعة. الخير فيما اختاره الله، اللي يعرفنا خاوتي ويجي المحلات تاعنا مرحبا به. المهم حنا اعتزلنا التيك توك والفيسبوك خاوتي، اللي يعرفنا ويعرف محلات تاعنا كل المنتوجات مازالت موجودة، الالبسة، الاغطيه، الافرشه، السيارات، هكذا خاوتي محلاتنا كلها مفتوحة. العلمه بوفاريك الجزائر، مرحبا بكم خاوتي، مرحبا بالجميع. الواد مدليه وهو يقول محلاها برودة. سلام.